Je m'appelle Amina Thabet, je suis la رئيس جمعية نسيم سنة الأقليات ومن الأعضاء اللي أسوا الجمعية هذه عام 2011 واشتغل طبيبة يعني أنا تيتر بيرسونيل. ألوغ الجمعية نسيم سنة الأقليات تشتغل على التعايش بين المواطنين التوانسة وضد كل نوع وتناضل ضد كل أي نوع من أنواع التمييز العنصري في البلاد، كي سواء كان ذلك على قاعدة الهوية الجنسية أو لون البشرة أو الهوية الدينية أو حتى الهوية اللادينية لا محالة. و سي دونك الهدف نتاعنا احنا مش تكريس القبول بالاخر، خاطر ما نعتبروش اللي فما هويه اللي هي خير من الاخرى مش تقبل بها، لكن التعايش بين المواطنين على قاعده هويه مشتركه اللي هي المواطنه والانتماء الى تونس. وانا تنظر نوصلوا يمكن الحاجه يمكن ثانيه برشا بالنسبه لاي مناضل من اجل حقوق الانسان، هي الهويه الانسانيه اللي هي بوكو بلو. يعني كما نفسر ديما نقول اللي الهوية الفردية ما تنجمش تعطي ان دياغنوستيك، يعني الهويات الفردية في تونس، الحريات الفردية في تونس سامحني، كان ما تقسم انه الموضوع تحكي عليه الهوية الحريات الجنسية الحريات الدينية، ومن ناحية أخرى عن جانب القانوني ولا جانب التطبيق القوانين. يعني كي تجي نحكي من جانب القانوني فيما يخص الحريات الفردية في الجانب الديني مثلا، عندنا الفصل السادس هو يكرس حرية الضمير، ومن ناحية أخرى الفصل 74 اللي هو يمنع غير المسلم من الترشح لرئاسة الجمهورية، اللي هو تمييز وتنقيح في داخل نفس الدستور التونسي. لكن تنجم تقول الفصل السادس تقول فما معناتها قبول لحريه الضمير، وفي فصل 74 تقول لي فما تمييز على قاعده الدين. ومن ناحيه اخرى فيما يخص الهويه الجنسيه، عندنا الدستور التونسي اللي هو يعبر على رغبه الشعب التونسي، على خاطر كتب المجلس التاسيسي اللي هو نتيجة أول انتخابات ديمقراطية في تونس. ومن ناحية أخرى يعني يكرس يعني مثلا الدستور هذا اللي صوتوا له الشعب التونسي يكرس الكرامة، احترام الحياة الشخصية، يكرس يعني مثلا يجرم التعذيب في تونس. لكن من ناحية أخرى عندنا قوانين قديمة اللي هي ما تعبر على رغبة الشعب التونسي، من الفصل 230 في الكود بنال اللي يقول المثلية الجنسية هي يجرمها قانون. لكن هذا مش تطبق القانون، هنا لازم تعتدي على كرامة الإنسان، لازم تعمل الفحص الشرعي اللي هو في حد ذاته عملية التعذيب. يعني هذوما أشياء يوريو اللي معناتها فما تناقضات اللي ما تنجمش تقول شنو هو واقع الحريات الفردية في تونس، على خاطر كان نستعملوا كان الجانب القانوني يمكن نلقى حاجة مقدمة وحاجة أخرى، وفي الواقع سيغ لو تيغان هذيك فما الاعتداءات اللي تصير بطبيعة الحال. لكن المشكلة مش في الاعتداءات، خاطر تصير في كل بلدان العالم، المشكلة في كيفاش الدولة تتعاطى مع الاعتداء وكيف القانون يتعاطى مع الاعتداءات هذه. المعيق أكبر عائق يعني فيما يخص الحريات الفردية في تونس هو من ناحية أولى القوانين، لكن قبل القوانين هي التعليم العمومي، على خاطر احنا كجمعية كي اشتغلنا على مواضيع مثلا الهوية الدينية والجنسية ولا غيره، لقينا سورتو في تاريخ تونس مثلا لقينا برشا عمل يعني جبار تقوم به العباد المختصة في التاريخ، مثلا لي بروفيسور ولي زونيفرسيتي اللي تقري في ليستواغ، يعني فما حتى دي لابوغاتوار ديستواغ اللي هو معروف وكل شيء، وخرجوا كتب وخدموا على تاريخ تونس وعلى حقبات في التاريخ. لكن المواطن اللي ما اختارش مش يقرا تاريخ ما عنده حتى درايه بهم. يعني تونس اللي هي نشوفوا ليكول بيبليك يعني التعليم العمومي كتاب التاريخ بتاع الصغار، شنو يدخل يقرا طفل كي طفله عمرها 6 سنين؟ شنو يدخل يقرا على حنبال وعلى تاريخ كارتاج وروما وليغير بونيك، ومن بعد نرى شنو يصير في الوسط، ومن بعد نلقاو روحنا في الفتوحات الاسلاميه وعقبه بن نافع اكسيتيرا. Toutes les phases sont importantes. والحضارة العربية الإسلامية يعني c'est une civilisation importante. 1400 سنة مهمين في تاريخ تونس، لكن تونس أعرق من هذا بكثير وتاريخها أغنى من هذا برشا. يعني كيفاش مواطن تونسي اليوم ما يعرفش اللي تونس عطات 3 باب للفاتيكان؟ كيفاش ما يعرفش المواطن التونسي اللي تونس يعني عندها معناتها في بلادنا معناتها عندنا أكبر سيناغوغ أون أفريك، عندنا دي زيغليز كي سون تري امبورتونت. فما حتى الأكروبوليوم تاع كارتاج اللي هو اليو دو فيستيفيتي توا بعد الموديوس فيفاندي ولا هكا، حتى الموديوس فيفاندي حد ما يعرف شنو هو معناتها، كيفاه كانوا حاجات تابعين الفاتيكان دي زيغليز صليو فيهم الناس، شنو اللي صار؟ مش ولاو بلايص عباد تعمل فيهم حفله باغ اكزومبل، او موان عملت حب علي، مي او موان اعرف شنو هذاك تاريخها، ليكليز سان لويس شنو، لا كاتدرال سان لويس شنو اهميتها.
ومن ناحية أخرى فما عام في تونس صارت أوكوباسيون نازية، النازية هبطوا لتونس، جاوا لتونس، ألمانيا النازية أوكوبي لا تونيزي. في الفازة هذيك فما توانسة، توانسة يهود تحطوا في الأعمال الشاقة، فما برشا ماتوا، أساميهم معروفين. فما برشا عائلات تونسية زادة ومسلمة عاونت عائلات يهودية خبيتهم في دارهم وخذوا لو ريسك. هذوكم زادة فما دي لاتر كي تيمواني دو حاجات الباهية اللي عملوهم. دونك سي امبورتون دو بارلي دو سا، على خاطر كي عبد هكاكا كي يجي أنا إنسان عمره 12 سنة ولا 14 عام يعرف هذا الكل، كي مش راه مواطن تونسي لابس لابس معناتها كيبا ولا هو يهودي ويعرف اللي اسمه باغ اكزومبل نرشن اسمه البرينون اللي ان بو فرونسي ولو نو تونسي، ما نقولش il fait pas le lien, l'amalgame dans sa tête entre tout le conflit israélo-palestinien, l'est, mais il sait très bien qu'il est aussi tunisien que lui, voire historiquement un peu plus longtemps que lui. Le film Ross Talim, on a proposé plusieurs chapitres liés au Mahadri, aux arts de Tarbia, où tu as fait contact avec le Wazir Al-Hali, le Wazir Al-Hali. Fait que nous sommes une. Tu as une barche à Hukoumé, tu as une barche à Wazir. وفما مشكل في التواصل يعني اكزاكتومون دونك سي اون لو في طون بيان كمال، لكن اون اتوندون كراو الكتب هذوما يتغيروا والدانيين يتغير، احنا سا نوز امبيش با مش نخدموا على الموضوع هذايا، مش نحكيو مع الصغار، مش نحكيو مع لي ليسيان، مش نحكيو مع حتى العباد اللي يقراو في اليونيفرسيتي. معناتها انك تو شوازي اون فيليير سيانتيفيك هذا ما يمنعكش انك تعرف تاريخ بلادك، سي ميم ان دغوا نورمالمون. احنا متى اليوم كجمعيه كي نراو العمل اللي يقوموا به العباد المختصه في القانون والعمل اللي تقوم به العباد المختصه في التاريخ، كان ناخذوا هذوما الزوز برك لو ترافاي كي ايتي في تونس راهو الي كولوسال. ما عندهمش فكره الناس لي دكتور ان دووا في تونس واللي بروفيسور ان هيستوار شنو اللي خادمين ا تيتر تري سبيسياليزي، خاطر اختصاص ياسر بوسي. احنا كجمعيه الهدف نتاعنا شنو؟ اون ديموكراتيز لو سافوار، معناتها ناخذوا الحاجه اللي هي بوسي وصعيبه ومتاع الوحده ونلقاو طريقه اترافيغ لي كونفيرونس ولا اترافيغ دي فيديو ولا اترافيغ دي سبوت ولا اللي تحب انت، نوصلوا المعلومه للمواطن التونسي مش يخلط لها ا تيتر موان سبيسياليزي ليك لافورماسيون تتعدى. جو كخوا كسي لو رول دو لا سوسيتي سيفيل انه يكون هو فلتر ما بينات العباد اللي مغفصه سي نورمال يفو كو سوا كوم سا والعباد اللي يحبوا جوست يديكوفر لوغ بيي. دونك هذا سي نوتر ريسبونسابيلتي ا توس، خاطر كي نقعدوا نحكيو بالمنطق اللي ليت المنطق ما بعضنا سا سير ابسولومون اغيان معناها. دونك سي لو رول سي دو ديموكراتيزي، واحنا نقولوا ديما راهو احنا اون في دي كونفيرونس اون في با كو دي كونفيرونس، خاطر الكونفيرونس تطلب ان المواطن التونسي يجي يخرج ويجيك، لكن انت لازم تمشي للمواطن التونسي، تمشي له للمكتب، تمشي له للليسي، وتمشي له زاد اترافيغ لي سبوت واترافيغ انترنت سورتو اترافيغ فيسبوك. انت تعمل tu passes par des vidéos, tu passes par des spots à travers les réseaux sociaux. C'est comme ça qu'on va toucher les gens, c'est comme ça que les gens vont découvrir en fait. L'évaluation de l'impact, il se fait à la fin de chaque projet. Ça c'est un peu c'est un jargon, il y a faux barja mata le mujtama madani yarfouani nartal une population cible nakhdem maha ou il y a مثلا l'objectif نتاعي مع العباد اللي يقراو في ليسي ولا انا c'est pas le même objectif que j'ai avec les députés. Et pourtant on a des projets qui touchent les deux. Et sur certains points l'objectif est le même. Alors attends, on l'oublie souvent. Que le député Hobudo il est victime de l'éducation nationale quand il a fait l'éducation nationale. Donc du coup tout ce qu'on fait pour on est obligé de le faire aussi avec les députés. C'est ça qu'on oublie, c'est qu'il faut aussi leur parler. Donc qu'est-ce que l'objectif intérieur pour voir si ça marche ou pas. Mon objectif c'est de voir combien ont voté pour la loi contre la discrimination raciale par exemple. Je vois si ça passe, la loi est passée, donc ça a marché. Maintenant le plaidoyer a marché. Pour ce qui est des jeunes, on suit un peu ce qu'ils font, ils deviennent adhérents, on voit de combien ils deviennent adhérents, par exemple. Puis l'association Amtena, voilà d'autres associations qui luttent pour les mêmes causes, et c'est important aussi pour voir l'intérêt qu'ils portent. Mais il y a d'autres, en fait, qui ont basé hatta le travail, projet de fin d'études, voilà la question des minorités, et on en voit de plus en plus. Et c'est un point très positif, parce que c'est un transfert aussi de savoir. Et là, je me souviens qu'en 2011-2012, quand on avait lancé les sujets à Douma sur les médias, pendant une période où les gens étaient conscients de l'importance de la liberté d'expression, la liberté, l'identité sexuelle. Et là, je me souviens de l'intervention. Qui, je l'ai payé assez cher. Tu as fait l'humour discriminant, l'humour qui menace.
Mais ça a porté ses fruits parce que Ahna Tawa, Fitoun, quand tu fais une émission aujourd'hui, il y en a eu tellement. Après, le traitement du sujet peut être très sain ou très malsain. Alors. Mais les médias nous ont beaucoup aidés, qu'on le veuille ou non. Les médias nous ont beaucoup aidés concernant ces questions-là. Quand un sujet fait les médias sur le racisme devient quelque chose de tellement évident, rare ou quand on a vécu ça de l'intérieur et de façon assez importante, là, à quel point ce n'est pas évident. Alors, les premiers, les médias qui ont su soulever la question, et les médias ont eu le courage de le faire, on était côte à côte. Je le reconnaîtrai toujours. Alors, Yesser, on a travaillé ensemble finalement pour parler de la question du, pour crever l'abcès de la question du racisme. On bat contre les émissions sur le racisme. Ou j'ai des témoignages, j'ai des choses. Vous pensez que c'est pas important hein? Il n'y a pas un truc plus intéressant pour des hommes politiques et des femmes politiques que le rôle des médias qui est dans ces sujets-là. Et même sur la question des libertés sexuelles, à un moment donné, il y a eu parfois un traitement qui est complètement qui n'est pas le bon en fait du sujet, la façon qui n'était pas forcément la bonne, mais on en a parlé. Mais on en a parlé, donc on est assez novice dans la question, et c'est ça qui m'inquiète aujourd'hui. C'est ça qui m'inquiète aujourd'hui, parce que qu'on le veuille ou non, la liberté d'expression n'est pas acquise à 100%. Le discours complotiste est là, et c'est le discours complotiste qui dit qu'il y a des choses à l'école, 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 هي فما عبيد تعمل مؤامرة عالم بني ضد معناتها احنا في بلدان الجدنا في الهيميسفير سود يعني جغرافيا ما يزناش نحكيو على حقوق الانسان معناتها هذه هي اللي تفهموا الوغ كو احنا في تونس اللي هي عندها في كارتاج لا بلو فيي ريبوبليك اقدم دستور دونك سي امبورطون اوسي دو دير كو بور موا انا نظرية المؤامرة هي اكبر اهانة للمجتمعات نتاعنا كو سو سوا كلير اكبر اهانة اكبر احتقار للهوية نتاعنا على خاطر ابارتيغ دو مومون اللي تعتبر كان اجنبي يتعلم لغتك هو جاسوس معناتها لغتك ما فيها حتى شيء بيها لغتك من اجمل اللغات هي اللغة العربية وكان تعتبر اللي الحريات الفردية اللي حرية التعبير اللي حرية الضمير هي اشياء مؤامرة سيدي هذي كيف احتقار الشعوب زادا ناضلت وعمل الثورة من أجل كرامتها دونك هذي زادا حاجات عندها علاقة بالكرم بالنسبة لي أنا المشكل في الحريات الفردية في الأفريق دو نور أونفادير ولا في البلدان الجزائر والمغرب وتونس هي أن استبطلنا الهوية العربية المسلمة دان سبيكتر ودان بريزم إترانجي Je m'explique. On est confiné dans la caricature. Tawa arabi qui fait surzer l'arabi, on ne sait pas ce que c'est. Mais un Européen qui fait surzer l'arabi, on sait très bien ce que c'est. Waqt li ahna njiouna wa yqoulouna c'est impressionnant, ma ta fi Tunis عندكم نسا طب وعندكم نسا pilote alors que عندنا احنا حاجه banale. Et je crois que être toujours comparé aux autres pays, barcha abed men Europa, tbeji w yqoulouk يخي فاش شنو الحريات الفرديه اللي تحبوا عليها في المغرب والجزائر وتونس هاوك عباد باش نقوا فيهم في بلدان اخرى مسلمه على خاطرهم مثليين ولا خاطرها مراه حبت تسوق سياره يعني ما عندناش الحق الطموح نتاعنا يفوت ليماج اللي عندهم على العالم العربي وجو كخوا كو هذايا احنا في حد ذاتنا ضحيه النظره اللي موجودة على العالم العربي ولا كاريكاتور ان فيت اللي موجودة على العالم العربي يظهر لي اللي ابارتير دو مومون ونخرجوا يعني عند حق الشعوب في تقرير مصيرها زاد حق الشعب في تحديد هويته في لا ديفينيسيون دو سون ايدنتيتي وكان نخرجوا من القيود نتاع ليماج كنا دو نو ونقولوا اسمعني انا منطقيا نرى اللي انا انسان موجود في ديمقراطيه وفي غير ديمقراطيه ونناضل من اجل الحريات عندي اهداف معينه عندها علاقه بشنو هو الانسان وفكره يستحق مش عندي اهداف يلزم ما نفوتش متى سقف معين متاع طموحات على خاطر ابخيتو يتشنقوا العباد في بلدان اخرى عربيه او يتم اعدامهم او ما عندهاش الحق تلبس او ما عندهاش الحق تخرج وتشتغل يعني يظهر لي هذاك الهويه الانسانيه اللي نحكيو عليها باغ اكزومبل تو فيما يخص الحريات الجنسيه عندنا حق التونسيه في الزواج بغير المسلم في غير هذا قانونيا الحريات يعني الجنسيه فما ما تنساش اللي فما زاده قوانين ولا مناشير
En fait, c'est très compliqué à expliquer. Les قوانين شيء والمناشير شيء آخر. يعني كيما اليوم كيما حكيت عدم زواج التونسية زواج تونسية بغير المسلم عمره ما كان قانون راه. سيتي سيركولير. باغي في غلق المقاهي في رمضان عمره ما كان قانون سيركولير. وهذا اللي كانت اون ارم امبورطونت في لي ديكتاتور في تونس هو انه ما نبدلش القانون، القانون منظر لاباس عليه لكن خرج منشور اللي هو يحطم الحريات الفردية. كيما الكونكوبيناج كيما برشا مواضيع اخرى لكن سا ديبون دو سكو نونتون باغ الحرية الجنسية. خاطر الحرية الجنسية فيها زادة اللي في جي فيها الحق الاجهاض هي حريه في حد ذاتها يعني حق الاظهار لاكسي على كونتراسيبسيون تونس مقدمه على العديد من البلدان الاخرى وهذه سي اون دوني معناتها اللي هي اوبجيكتيف كي لا لكن عليها مخاطر كل يوم عليها مخاطر كل يوم اون ا فيو دي ديباسمون اون ا فيو معناتها دي براتيك اللي هما متعادين كومبليتمون مع tout le planning familial ou l'importance qu'il a pris في la période اللي كانت سابقة 2011 voilà donc en théorie Tunis سابقة فيما يخص الحريات هذايا de façon claire فيما يخص l'homosexualité je crois que c'est interdit partout معناتها Tunis الجزائر ولا المغرب ou encore une fois les mentalités sont une chose et les lois sont une autre. C'est pas, j'aimerais pas que ce soit interprété par le galt. Mais le hibbe, nous allons nous dire que les femmes sont des femmes qui sont des femmes qui sont des femmes. Normalement, un chars, il défend à la nafs. Un chars, il arrive, il dit, il dit, je me suis dit, je me suis dit, je me suis dit. Ce raisonnement, j'aimerais bien le voir un jour, haja banal. Mais je suis dit, انا مانيش اسود البشر انا مانيش من دين مختلف لكن كان يمسوا انسان فيه اي كريتير من هذوما نعرف اني مش يمس حريته مش يجي نهار يمس لي حريتي هذا سي فالابل معناتها بور تو وهذاك سي لومباتي وهذاك سي لا كومباسيون وهذاك اش معناتها تحط نفسك في مكان الشخص الاخر زاد الشيء الاخر هو الاقتناع بالهويه الوطنيه بالمواطنه اللي هو مش حملة نظافة لمدة شهر مواطنة هي في العمل متاعك مواطنة هي في وجودك وفي حرية الوجود في اليوم يعني هو حاجة عادية الكلام اللي نقولوه كله مسؤول كل الناس مسؤولين